باب الشوق، فعنيها جنة ومنها كان الجمال مخلوق، خطوتها نغمة بترقص مشاعر الكون اللي ساكن جوا كلامها اللي بيهاجر كل الأماكن. وأنا زي طير في راتب الكون اللي داك مغرم وشوقي لو اتحكى هيزود العشاق عذاب، بحلم أطول الشمس اللي بتشفق من بين رموشها، وسابق النسمة اللي طايرة على الشفايف بتنغشها، ولملم قصايدها اللي في قلوب الولهنين، أداوي بيها تمهيدات بين الحزين، وأحبي على نورها اللي بيبيض من القمر، وردد معاها كل تراتيب السهر، هي اللي باب من هالفؤاد الحنين اللي في كلامها، لما حكى لها عن جرح ناره من شجنها، مدت إيديها وخففت عنه الكلام، ورجعت له نبض ثاني وكل شيء. أرجم وطن جوه ضلوعي، أرسم وطن ترعى وصفصاف، وأرسم زفاف للنيل لها شط، وأرسم صبية كتبت لها أشعار وأنا في الإعدادي، أرسم صباح الخير نادي أخضر شبه عرق الفلاح، أبويا وأمي النحيادي ساكنين في طمي النيل معنا، ما يعرفوش يطعموا طعنة بنصر كلمة وضافر عين، منعين حطب نار شمعنا ياكل قدار الرضا بالذات، ارسم فؤاد حداد ناظر للمدرسة اب واستاذ، علمني اركب ظهر مجاز، وارسم وطن اصل وصورة وادق على الصور البراويل، وارسمني مش جنكيز خانك ولا كفور استخشيدي، انا اللي مصر ثمار ايدي ولوني مصر ومصر الروح، أشهد وأنا مذبوح إني بحبها مسرح ما بروح، وأروح أجيب لريفين لوني وأشرب ليموني بدون سكر، يجيني من حبها ياما يجيني من حبها سكر، أشهد وأنا في الدوامة إن الأسى معجون في الخوف، وأشهد وأنا مقطوف أخضر بأني جملة بدون إعراب، عايش ولا الأغراب فيكي وطرح فيك حصاد للغير، أشهد وأنا معتل فقير بأني معتل الآخر، بأني مجزوم من أول منصوب عليا بأي كلام، منهوب أنا طوبة بطوبة وأنت اللي في الأخبار أمي، أنا اللي طوبة علف بجدار وأنت اللي في الأخبار أمي، أسست على عظم سرايا يا ستي مش ممشى مش ممشى مداتك، أنا اللي وقت الضيق ناسك، أنا اللي وقت الحرب صلاح، وفي أرض ملاكك فلاح، أنا الحديد عزك حداد، شيخ الطريق فؤاد حداد، كان قبل طب بحبك طاب، أنا اللي عديت بالأسباب، وأنا اللي كنت دراع بنا، وأنا اللي كنت دراع بنا، رفع حجارة لأهرامك، فحت قناة وفروع للنيل، أنا اللي خليت المواويل ترسم وطن ترعى وصفصاف، ترسم وطن جوه ضلوع. من ترعى وصفصاف الى علي عبد العزيز. طلبت حق النجوم، طلبت حق النجوم من وطن العينيها فتحت لي كل السدود، طلبت حق اللجوء من وطن العينيها فتحت لي كل السدود وزوجتني امير، انا بطول السنين جوه الوطن منسي، دع نص عمري هدر اغني للفقراء، كسروا ربط العسس، كسروا ربط العسس وقدروا الفرمان، مجنون بيعشق وطن فيه للغلابه مكان، ولزقوا كل التهم احمر طويل اللسان، مع ان هذا الزمن بهتان فيه الالوان، والانتصار الوحيد للاسفر الغامق دار الشعور القدس من عسكر السلطان، ليلمحوهم يحشوا الغلة لجنابه، تزيد سنيننا العجاب سبعة على سبعة، يدف حادي مليئة في عيون إيديس دمعة. هدير يسري، استنى يا جماعة، مع الشاعرة الجميلة الواعدة هدير يسري. رضاك يا أمي، أمي في عيدك كنت روحي إليك، كنت روحي إليك حصانا كي ترضين عني قبل أن أنسى ربي غضبانا، أمي قولي أني قلبك وستغفرين كالمعتاد العصيانا،
أمي، ولو لم أكن مرادتي فقولي لي أنت الحنانة. أمي رويت قدي دمع لألقاكِ بوجه فرحانة، لن يغيرني غير حبك، فلا تبتلي وتظهر الحرمانة. أمي متى أعود إلى بيتي بين ذراعيك ألقى أمانة؟ أمي رفضت قلبي بضرب طويل شاق فالإتيانة، أني أرجو رضا ربي ثم رضاك عمرانا. يبني القلب مرة أخرى ويرويه حبا ورديانا، عجبا على صدرك جمال البادية تجمعت قطعانا. كم تحملتيني كثيرا وكم أنا اليوم هزلانا. أمي مدي إلي قدميك لأقبلهما وأقتل فم العصيانا، ومدي إلي يديك لأضرب وجها كان غضبانا. ألم أنظر بالمرآة يوما وأعلم أني عن الجمال شتانا، فكيف أواجه جمالك وأضيع عليه الزمان؟ أمي أتدريني ثمرة لم تنظر، واطلعي مني أنت كيانا. رضاك يا أمي رضاك حتى الموت والنسيان، حتى وإن مت فالروح فداك والوجدان. أنا الله في سكتها وبنها في وش سكتها، فرحت أسأل شبابكها قالوا لي واقفة خلف الشيش بتسأل طيفة كلمة دل في البلكونة قصدك إيه، وأنا قصدي أكون راسل سوا على الحيط بتشبه كل ما فيها وبقفل له وياها أحاورها بكلام ما تقال لأي حد قبليها، وأخد إيدها أعديها لبر الحلم ولم اليوم اللي كان ناوي يقول ليها ان وضع عفريت في كيس على الحيط، ومد بخطوتي اسبق خطاوي الريح واتكلم واتكلم لعل الاصل تفتح لي بقى الشبابيك، وطل في عينها بس يومين وانسى شقاوه امبارح وعفرطتي في بر الليل، فيا عصفور النهار الجاي غرد ليها على البلكونه وقول ليها ان جاي وبطور السكه بقالي يومين عشان نظره تقويني ان اقطع كل كشاكيل بنات السابقه عليكي يا حلوايا يا جنوايا يا فتح القلب على البحر. الاستاذ سامح العروسي مدير عام قصر الرابط المنصوره، التحيه للقصر الجميل محمود سلامه الهاشه، تحيه لكم والى اللقاء غدا بنفس الموعد 9:30 في نادي ادب.